السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم معكم واحد الفيديو جديد من الفيديوهات تاعنا في اطار لي زيماج سي كاتشي. اليوم نشوفوا لي زيماج ديال واحد لابيس. دونك اول حاجه ديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين، نديسيني لابيس ديالي. دونك كنفضل انني ناخذ بلون اكس ايكغ هو اللي ندير فيه لي سكيس ديالي باش ديما الزاد يبقى هو اللي الفوق. دونك ناخذ اي فورم من هنا، مثلا ناخذ هاد لا فورم هادي مثلا، ولا هادي مثلا. ناخذ هادي ونطالق مثلا، الا نطالقش من هنا ونجي لهنا بحال هكا على هاد الطريقة. طلعت هنا 29 عطاني في الغايون. نقدر نعطيه ديريكت هو طرونش، واخا تجي لابيس كبيرة شوية. دونك نجي هنا ناخد عاوتاني فورم او بلون. هادشي ما عارفوش ناخدو غير فيزيالمون وصافي. مثلا هنا شحال نعطيه هو 15 في الغايون. دوبل كليك هنا وناخد هادي مع هادي، وهنا كيطرا ليا مشكل. دونك باش نحيد هاد المشكل هذا، غادي ناخد افاسور، نجي ايفاسي هذا، ايفاسي هذا، ايفاسي هذا، نيفاسي حتى هذا. ونشوف دابا دوبل كليك على هذا، هذا مع هذا ها هو عطاني، وهذا مع هذا ها هو عطاني. دونك هنا مثلا نعطيه 15 15. فوالا. نقدر هذا نقول ليه يكون ليا فيرتيكال، ديجا راه فيرتيكال. دونك غندير سورتي ديسكيس، غندير لي اكستروزيون. شحال ندير لي اكستروزيون؟ مثلا ندير لي بواحد 30. اوكي. وشنو غادي نجي ندير فيه؟ ناخد مثلا اسكيس هنايا، وشنو غادي نجي ندير؟ نجي ناخد مثلا هاد لا فورم هادي، نطلق مثلا من هنا، جات كبيرة بزاف. دونك نطلق من هنا، نجيبها هنا مثلا بحال هاك. فوالا. وندير سورتي ديسكيس، ندير لها اكستروزيون. نقدر نسخرها شوية ولا غير 15 مثلا. اوكي. وشنو نقدر نجي ندير عاوتاني؟ مثلا نجي لهادي هاد البلاصة هادي لهنا وناخد فيها اسكيس. وشنو غادي نجي ندير؟ ناخد واحد الساكن بحال هاك، ونقول لها مع هنا هادي تكون ليا كوانسيدونس. وندير سورتي ديسكيس. وشنو غندير؟ اكستروزيون. ندير لها جيسكا بلون تكون قد هادي. فوالا. بياس وصافي. شنو نقدر نجي ندير دابا؟ نزيد شي حاجة بلاش صافي بلاش. غادي نخليها بحال هكا ديماغي، نمشي ليزينا عفوا، ندير البغيت ديالي انسيرسيون كور. كتزادني هادي، نجي نكليكي هنايا في هاد السيرفاس وندير فيها اسكيس. ليسكيس ديالي ناخد واحد غير ريكتونغل بحال هكا على هاد الشكل، وندير سورتي ديسكيس. وندير ليه، لاحظوا هكا رسم بلا كوطاسيون بلا والو. غنجي ندير ليه واحد جيسكا بلون، وندير ليه اكستروزيون جيسكا بلون اللي هو هذا. مي انا في الاول باغي ندير ليه واحد سير باساج. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نفوت الجيسكا بلون. دونك ندير واحد الديكالاج هنا مثلا ديال 5. اوكي. هذا غنجي ندير لي بروبريتي، نجي جرافيك ونجي لهنايا ندير لي ترونسبارونس ابليكي. كتولي كتبان ليا لا بياس الاولى اللي رسمت كتولي كتبان ليا لداخل. دونك شنو غادي نجي ندير؟ ديماغي ونجي لايزيناج ونجي بريزماتيك ماشين. شنو غادي نجي ندير دابا؟ اول حاجه نجي لهاد الفاز ديزيناج، وغادي نجي لهنايا ناخد لوريجين في هاد البلاصه هادي. ها هي. نجي مثلا نحط لوريجين ديالي كما كتلاحظوا اكس ايكغيك. ها هو ايكغيك جاي هنا، اكس جاي هنا، زد طالع فوق. ناخدو هنايا باش يبقى في نفس لو سونس. غير نحدد ليه البوان ملي غيبقى. اوكي. غنجي ناخد بياس بغيت ولا بياس فين، يعني بياس الاخرانيه اللي خاصني نحصل عليها اللي هي هادي. ونجي البغيت ديالي
حتى هي دوبل، نجي ها هي دوبل كليك على هاد الكور دو بياس دوبل كليك كيتعزل. الا ما تعزلش عاودو كليكيو على هادي وجيو هنا كليكيو عليه. ها بالنسبه لهادي فيها النوع ديال لا ماشين. مثلا انا كنخدم في فانيك ولا كنخدم بهاد كارتيمون، نجي ناخد فانيك، نجي ناخد هادي مثلا فانيك زيرو. هنا نقول لي ايزو ياك، ونجي نفاليدي اوكي. نفاليدي عاوتاني. اول حاجه دابا في لي زوبيراسيون ديالي نسد هادشي. هي شنو هي السيرفاساج، ها هي كليك على هادي لا بياس يعني كيقولوا يعزل نزل الكونتور ديالي بعدا هو الاول اللي هو هذا الكونتور ديال اللي بغيت طبعا. نجي ندير اوكي. هنا نقول لي منين غادي نطالق، يعني منين غادي يبدا ليزيناج من هاد السيرفاس وفين غادي يوصل. هادي ندير ليها كاشي نقول لي وصل لي لهاد لا بياس، يعني السيرفاس ديال البياس فين. نجي هنا نعزل لوجي غنعطيه طورطو مثلا يكون فيه 50 ماشي مشكل بحال هكا مزيان. شنو غادي نبدل هنا الغاديال، يعني بشحال لوتي غادي ديبلاصا، يعني اون موفمون دو ترونسلاسيون، يعني ترونسفير سالمون بشحال غادي ديبلاصا هنا. مثلا انا نخليه ديبلاصا غير بالديامتر ديال اللوجي، يعني هاد 50% يعني ديبلاصا بالنص ديال لا فريز دونك، ولا النص ديال الطورطو اللي عطيت. نجي لهنا اكسيال، يعني الفريز بشحال غادي تهبط بروفوندور، بشحال غادي تهبط لا فريز في لا ماتيير. دونك نجي هنا نعطيه بروفوندور دو كوب ماكسي، مثلا نعطيه هنا هو 2. ونجي هنا النوع واش سبيرال، ها نتوما كتشوفوا سبيرال كيفاش دايره. مثلا الا قلت لي الي اون روتور شوفوا كيفاش كيتبدل. ونجي دابا نسيميلي نشوف هادشي واش يعطيني دي بروبليم ولا لا. بحال هو. ونجي نقول ليه خدم، كنلاحظ انه داكشي مشى مزيان. اوكي شنو غادي نجي ندير؟ نفاليدي بعدا هذا. ونجي خاصني ندير دابا واحد الكونتورناج. فوالا كونتورناج باش ندير نقدر نديرو بكونتورناج، نقدر نديرو ببوش. بالنسبه لبوش الا بغيت نديرو بوش ساهله. مثلا ناخد هادي، هاي بوش، نجي كليك على هاد لا بياس. شنو كيقول لي هنا؟ عندي واحد ايلو. هاد ايلو هو لا ماتيغ اللي مباغيش انا نحيدها. نجي نسيليكسيونيها، مثلا سيكسيوني هادي، ها هي سيكسيوني داكشي بالتتابع. دونك سيكسيوني بشويه عليه باش نعرف شنو كندير. اوكي وهاد الكونتور هذا اللي كاين هنا هو اللي على برا، اللي هو ديال من؟ ديال اللي بغيت. وهذا ندير لي افيشي، عاد نجي سيكسيوني. ديجا سيكسيونيت لي الاول وندير اوكي. شنو غادي ندير دابا؟ نقول ليه منين غادي نطالع، واش ينطلق لي عاوتاني من الفوق ديال بغيت؟ لا، ديجا درت سيرفاساج يعني ينطلق لي من هنا وثاني غادي يوصل حتى للاسفل. دونك غادي نجي وغادي نبدل ليه لوجي. ميمكنش ليا ندير بهاد الطوطو افغاز دو طاي. لا نعطيه هنا مثلا، نقدر نعطيها 15 حيت ديجا هنا عندي واحد الغيون فيه 15. الا عطيتو 20 غيعطي لكم مشكل، غيدخل في لا ماشيغ. اما تعطيه 15 ولا تعطيه شي واحد صغار منه. هنا نعطيه 0. اوكي شنو غادي نجي ندير؟ عفوا مثلا هنا نعطي 15 كما قلت، وهنا نعطي 0. ونجي لهاد البلاصه هادي. هنا غاديال ديما نخليه ب 50 ماشي مشكل. اكسيال نقول ليه هاد المره هبط لي ب 5. هادي الا مبقيتوش بحال هكا غيرها من هنا، يعطيكم داكشي اللي بغيت. بما اني باغي نخدم بروفوندور دو باس ماكسي نعطيه هادي نقول ليه هبط لي ب 5. ونجي
شنو خاصني ندير؟ نسيميلي باش نعرف واش يطرى لي شي مشكل ولا لا. فوالا نجي دابا لاحظوا معايا من نسيميلي شنو غادي يطرى. فوالا كنلقى هنا انه وقع لي واحد الكوليزيون. هنا بقات لي لا ماتيير، هنا بقات لي لا ماتيير، هنا بقات لي لا ماتيير. كيفاش نقدر نحل هذا المشكل؟ سامبل، غادي نرجع نفكر غير باللوجيك، نفاليدي هادي بعدا نفاليديها. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي هنايا دوبل كليك على هادي، ها هي، نجي ندير هادي افيشي مثلا، باش يبان لي شنو واقع، ونجي ناخد مثلا في هاد السيرفاس هادي ناخد اسكيس. لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي نرسم كونتور كبار منه بحال هكا. لاحظوا معايا مزيان، كونتور كبار منه كوم كوا. هاد الكونتور غادي نقول ليه راه هو زعما هو لا بيس، هو كونتور ديال لا بيس اللي عندي. غندير سورتي ديسكيس، ما ندير لها لا اكستروزيون لا والو، وغنجي لهنا دوبل كليك على هادي، عفوا دوبل كليك على باز ديزيناج كترجعنا لهنايا، ونجي نحل هادي، نحل هادي ونجي لهادي، عفوا ماشي هادي، نجي نحل حتى هادي عاد ندخل ايزيناج دي بوش. وشنو غادي نغير؟ نجي لهادي، هاد الكونتور ندير ليه سي افاس، ونجي نسيليكسيوني كونتور ديالي. فين هو الكونتور اللي نسيليكسيوني دابا؟ غنسيليكسيوني هذا، هذا، هذا وهذا، وندير اوكي. دابا الا جيت سيميليت، لاحظوا معايا شنو غادي يطرا. مازال بشويه هادشي باش يطرا يسهلي. لاحظوا معايا ما خلى ليا والو. فوالا اوكي. شنو دابا باقي ليا؟ هادشي غنفاليديه. اللي باقي ليا هذا ندير ليه كاشي، باقي ليا هادي وهادي باش غادي نغياليزيهم حتى هما ببوش. سي سامبل، كليك على لا بيس، نازل هاد لي زيرو هما الاولين، يعني الحوايج اللي ما بغيتش انا نقيسهم باغي يبقى عندي ها من هنا لهنا لهنا لهنا، ونفاليدي اوكي. ونجي نعاود سيليكسيوني هادي. علاش؟ باش نسيليكسيوني حتى الساقي اللي هي ما قايساش. ندير اوكي. الكونتور، حنا تعرفوا اش من كونتور خاصني نسيليكسيوني. فوالا كونتور نسيليكسيوني ليه هذا اللي كاين، عفوا ندور لا بياس ديالي بحال هكا على هاد الشكل، ونجي نسيليكسيوني على خاطر بحال هوك، ونبقى غادي بشويه بشويه. هو لي زيناج راه كيسطى شويه في الاول مي مع الوقت. وندير اوكي. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نقول ليه السيرفاس ملي غادي ينطلق، السيرفاس ملي غادي ينطلق راه هي هادي. فين غادي السيرفاس اللي غادي يوصل لها راه باينه، راه هي هادي. نجي نقدر نخدم بميم اوتي ماشي مشكل. وشنو غادي نجي ندير؟ اللي غادي نجي ندير هو اننا نجي لهنايا، نخلي نفس لي كونديسيون ماشي مشكل ديال لوبيراسيون الاولى، ونجي ندير نسيميلي هادشي. والله نشوف واش يوقع ليا مشكل ولا لا. جو سيميل، نتمنى يوقع لي شي كوليزيون باش نعرفو كيفاش نحلو المشكل ديالنا، ونجي فوالا ساس. وقع لي كوليزيون، وبقات لي لا ماتيغ هنا، وبقات لي لا ماتيغ هنا، والفريز دخلت ليا في هاد البلاصه هادي. مزيان. كيفاش غادي نجي ندير انفاليدي؟ غنعاود ندير مال هذا، نعاود ندير نفس الحاجه. غنجي ندخل لهاد الكور برينسيبال، دوبل كليك عليه، كدير بارت ديزاين، وغنجي ناخد واحد ليسكيس هنا. نقدر نخدم بهاد ليسكيس هذا اللي هنا، مي لابخي غادي تبقى تضرب لي في الخوا بزاف.
غنضيع الوقت. دونك غادي نجي غناخد غير من هنا لهنا، غير هاد البلاصة هادي. نقدر نكبرو شوية كاع بحال هكا، كونبو لا فريز دوز من هاد البلاصة هادي. نقدر كاع نعبر كاع باش نعرف واش تقدر دوز ولا لا. صافي فيها مزيانة. غندير دابا سورتي ديسكيس، لاحظوا معايا واش كنقول لكم. نرجع هنايا باس ديزيناج، دوبل كليك عليها كترجعني فين كنت، ونجي لهنا باس ديزيناج خلو، ونجي لوبيراسيون فين كنت. هاهي وشنو غادي نشونجي؟ سي سامبل، الكونتور. نجي لهاد البلاصة هادي، هذا ندير ليه افاسي، ونعاود سيليكسيونيه، ونجي نقول ليه هذا وهذا ما هذا ما هذا، ندير اوكي. الا جيت سيميلي دابا واش يعطيني نفس المشكل ولا لا؟ لاحظوا معايا كيحيد ليا لا ماتيير، مي كيعطيني واحد المشكل. هذا المشكل ساهل باش نحلو. غنجي لهنايا ونقول ليه عطيني واحد لابروش، غنجي ناكتيفيها. نجي لهنا نقول ليه اكسيال، اكسيال مونتكم. نعطيه مثلا هنا واحد 30 جو سيميل. لاحظوا معايا وغادي يبقى عندي نفس المشكل. سي لوجيك. علاش يبقى عندي نفس المشكل؟ نفاليدي هادي ونجي لوبيراسيون اللي قبل منها، وشنو غنقول لها؟ نجي لهنا لوبيراسيون اللي قبل منها، ونجي هنا الغوتيغي، ندير لها اكتيفي وندير لها اكسيال. علاش؟ كوم كو كنقول له شي من يسالي لوبيراسيون ديالو يطلع ليا اكسيالمون، يعني يطلع ليا فيرتيكالمون يعني الفوق. بشحال غادي يطلع ليا؟ مثلا نعطيها هي 40 ياك، ومن بعد عاد باش يهبط. لاحظوا معايا دابا فاليدي، ونجي دابا لهاد لوبيراسيون هادي. ها هي دوبل كليك، ونجي لهنايا نسيميلي لوبيراسيون ديالي. سيميلاسيون، ونجي ما دخلش ليا لوتي في لا ماتيير مرة. دونك جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. اللي ما فهمش شي حاجه خلي لي بكومونتير، ونتمنى لكم التوفيق باذن الله. نفاليدي هادي ونمشي، ونتلاقاو في الحصه الجايه.